سلام سلام البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم هذا الكيك الصحي بال fromage frais او ممكن ديروا حتى الياغورت الطبيعي، كيجي لذيذ. ندوزو المقادير والطريقة ديال التحضير. غنحتاجو 5 ديال العلب من هذا ال fromage frais، كل علبة فيها 80 غرام، يعني في المجموع 400 غرام. انا اختاريت هذا اللي فيه السكر، ممكن ديروا الطبيعي، واخا هذا الكيك راه ما كيجيش نهائيا حلو. بالنسبة للناس اللي ما كتاكلش السكر واللي متبعة نظام غذائي صحي، راه هذا الكيك مناسب ليهم جدا جدا. وبالنسبة للناس اللي بغاوه حلو ممكن يضيفوا السكر او المحليات الطبيعية، حتى هي من الاحسن، راه كيجي زوين. او في الاخير يضيفوا سكر صقيل، بودره من الفوق، راه حتى هو كيعطي الحلاوة. كنضيفوا sachet ديال ال vanille ولا ال vanille السائلة، و4 ديال البيضات بحرارة المطبخ. غنحتاجو كذلك 4 المعالق ديال النشا اللي كنضيفوها تدريجيا وحنا كنحركو مزيان. في هذا الاثناء كنكونوا شعلنا الفران ديالنا على درجة حرارة 170 درجة. بالنسبة للفرن ديال الغاز كنديروه على حرارة متوسطة مايلة للمهيلة باش كيطيب الكيك على خاطر. غنحتاج كاس ديال ال blueberry او التوت الازرق، ممكن تعوضوه بال framboise ولا ال fraise ولا توت الارض، يعني اي نوع ديال التوتيات كيعجبكم او تخلطوا، لكم واسع النظر والاختيار. غناخدو moule اللي غادي نلبسوه بورق الطبخ، غادي نكبو فيه الخليط، غادي نضيف قطع ديال التوت الازرق اختياري كتبقى، وندخلوه للفران. انا خدا ليا تقريبا شي 50 حتى 55 دقيقة في الفران. كما قلت لكم العافية تكون مايلة للمهيله. كيف ما كتشوفوا كيجي بهذا الشكل، كيجي رائع جدا، وهاد القوام كيجي غزال. ممكن كما قلت لكم تدردروا عليه سكر ثقيل. وبلا ما تفوتني الفرصة انني نشكر مجموعتي، مجموعة الصدق والتعاون، وندعي للسيدات اللي عندهم قنوات صغيرة انهم ينضموا لينا. مرحبا والف مرحبا. غادي تلقاو الرقم الواتساب مكتوب في التعليق المثبت. ومرحبا والف مرحبا بكم في مجموعتي، مجموعة الصدق والتعاون. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفة ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها وتردوا عليا في التعاليق، راه كتجي رائعة. بالنسبة للناس اللي كيتبعوا حمية غذائية، هاد الكيك راه مثالي ليهم. نتمنى يعجبكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات جديدة.